هاي الزبونة هاي، واخذنا brushes. I chose four brushes، أربعة، Give it to her as well. كل وحدة شكل. Yeah, you can pass it. هاي على مود نحط فيها ال colors I think. حنرسم على هاي. ف I'm so excited. أحب الرسم. أنا وأنا صغيرة كنت أحب أرسم هواي، كان عندي هواي دفاتر رسم بس كلها ضاعت، كلها ضاعت. نروح حق الموسيقى. هلا حنلون. How are you? نحط عليها بس وين الألوان؟ أعطوكي ألوان؟ ما أعطوني ألوان. There's black. خلصوا خلصوا. حنين، you want white? Yes, of course. Take it، بس خلص تقريبا. في اسود، في اسود، في اسود. Okay، ذاك الاسود. Yeah. The green, brown. اعطيني اياه بس خلصي. خلصتيها كلها قمر، ما خليتيني. انا شو خصني والله، اخذتها خلصانه. هاي اعطيها افوكادو تقولي انت اعطيتيني اياها معفنه. Thank you. اعطيها شو اسمه لون تقول انت خلصتي كل شيء. اني ما انت اعطيتيني اياها خالصة. اني اني بدنا نداء عاجل. نداء عاجل ابيض. Urgent. بدك اسود؟ طيب ما بدك؟ مو حلو تحكي على الاسود، الله يخليك. هيك شيء بيقولوا. Who has blue or white? لولا. يسلموا. حطيت ايدي بالكادر، صار لك ساعة بحط ايدي. لا لا، لانه اخذت ابيض جديد، انا تبعي حلفته حلف. Yeah. بلش ارسم، اكو شيء براسي بس متاكده اللي براسي احلى من اللي راح اسويه، بس يلا. I think I need the gloves, by the way. Oh, you have gloves on. Let me help you. Yeah. So you just take it out. Okay. You trace it. هم اللي يسوونها لاني رسمات جاهزة، اشياء جاهزة. بس انا اي ارسم، اني ما يدخل لي رسمة جاهزة، لانه بس ورد تقريبا، كلها ورد. في هون كمان لو طلع بيكاسو من داخل. كانت احلى واحدة خلص. Okay، هلا عملناها اصفر. حجيب العيد. خلص هلا break تصوير لانه شايفوني شكلي. Are we all having fun? شي على وش القمر؟ ها؟ لا. مين عنده ازرق؟ ما في ازرق بالالوان؟ ما في ازرق، دورت لك. أنا كلش فاهية. ما راح تنعاف لانه وسختها، فخلص حسويها كلها سوداء. في black. Black، هذا ال black، بس انتبهي ايدك وسخ. انا عم شخبط شخابيط لخبط لخبيط والله. مين اللي خزي لحد الان، بس trust the process. اي process؟ Trust the process. Trust the process. احترمي حالك، انت هلا سمعتيني ولا شو؟ جايبه العيد. حكيت بس نص ساعة. Trust the process، ما عليكم من هاي أعداء النجاح. انا ال bad comment. اي والله، شغلي بحالك ولك شو عملتي انت لهلا؟ ما عملتي شيء. عم بعمل شيء cute. يا الله. عم بعمل شيء سوداوي مش cute. لا، انا بحكي لازم اعتزل الفن احسن، اعتزل قبل ما ابلشه اصلا اعتزله. والله حلوة. سمعتي؟ فكروني رسامة. قالت لها ترسمين انت usually؟ قالت لها لا، أنا ما حد يشوف ايش دا اسوي، ولا إذا حد يشوف لأنه يخوف. انت شو صاير معاكي؟ أنا على أساس هذا قمر ونجوم. هل انت بخير؟ لا والله. اصبري خوفي. صعب على فكرة. ما إذا حد يشوف مالتي. Guys، أنا لو استخارت قبل ما أرسم هاي الرسمة أحسن. سوداوية سوداوية تخوف، تقول عبالك على تركيا.